سلام، معكم حياة. ان شاء الله كامل تكونوا لاباس وتكونوا في احسن الاحوال يا رب العالمين. مرحبا بكم البنات في فيديو جديدة، ان شاء الله يا ربي تعجبكم. يلا حبوباتي بداونا la vidéo ب j'aime و commentaire حلوة كيما نتوما. واللي اول مرة تشوف القناة نقول لك حبيبتي مرحبا بك، شرفتيني. اشتركي لنا في القناة وفعلي زر الجرس هكا باش يوصلك كل جديد، ومرحبا بكم كامل حبيباتي. ويلا نبداو la vidéo تاعنا حبيباتي. كيما شفتوا هنايا اول حاجة بديت بها هي بديت nettoyer في ال chambre تاعي. هاد الايامات كنا شوية مرض، سمحوا لي دائما نجيكم بطاقة سلبية، mais والله يا البنات منين décider ندير حاجة ولا نقول موجدت لكم حاجة نديرها لكم ونولي للقناة، الله غالب تحكمني حاجة ولا يطيح لي مرض ولا ظرف، الله غالب. كيما شفتوا هنايا كنا مرض. اول حاجة درتها بدلت الفراش كامل، هويت ال chambre تاعي هكا باش كي نرجع لها غير نسيقها ونمسح الغبرة، هذا ما كان. وكم تعرفوا البنات كي نعودوا مرض الحاجة اللي تجي قدامنا نحطوا فيها، كيما حنايا هنايا كي كنا مرض خاصك نقعدوا بزاف في ال chambre، نتفرجوا هنايا، ناكلوا هنايا. وكم تعرفوا مع كي يكون عندك طفل صغير ولا راح يرد لك حاشاكم chambre زبالة. بديت بها هي الاولى، وهزيت القراعي تاع الماء، هزيت لانه زوج تاعي يشرب تاي في الليل بزاف، يعني هزيت هذوك les gobelets اللي كانوا ثما. المهم الحوايج اللي تحطوا في ال table de nuit كامل جبتهم هنايا للكوزينه. رحت حاشاكم غسلت وكلش، ومن بعد جيت هنايا باش ندير الفطور. هنايا كانت هذا ورا العيد يا البنات. واش نقول لكم، من ورا العيد كنت حابة نحط لكم la vidéo تاع نهار العيد ثاني في دارنا، ما كتبش المكتوب معليش. هنايا كانت ماما بعثت لي هذا الكاطو، يعطيها الصحة. دايما يعني شوفوا سبحان الله، دايما امك ولا اختك هما اللي يتفكروك، يعني مهما كان انك كليتي ما كليتيش، بصح دايما يعاودوا يمشيو معاك هذاك الصحن. عفوا، ربي يخليهم لنا ان شاء الله ويحفظهم لنا يا ربي. وهنايا راني نفرغ فيه، حطيته في هذيك السنيوه هكا باش نتقهووا بيهم. déjà الزوج تاعي كنت حطيت له كيما شفتوا قلت لكم حبيباتي حطيت له من هذا بعد، حطيت له تشاراك وحطيت له كان دارت تشاراك العريان واسمه يا ربي وصابلي تاع الجوزية بزاف هايلين، حطيتهم للزوج نتاعي parce que عجبوه. حطيت له يتقهوى، وجيت هنايا باش ندير القهوة تاعي انا ثاني نتقهوى. شوفوا هنايا حبيباتي كانت هذو اختي الصغيرة اللي داراتو، كانت دارت المشوك، دارت هذاك les tartelettes، ودارت البنيون بوسولات مسو كيما راكم تشوفوا، ودارت هذاك الصابلي تاع الريشة اللي راهو tendance، دار حاله السنة. وهي كانت حشاتو بال كريمة الزبدة، بصح ماشي هذيك العادية، دارت فيها chocolat à tartiner، والله ما على بالي واش زاد دارت فيها. l'essentiel جا بزاف بنين ويذوب في الفم، يعطيها الصحة هذه اختي الصغيرة اللي داراتو. دارت ثاني هذاك الصابلي، المهم وتشارك العريان قلت لكم حطيته للزوج نتاعي، ودارت ثاني صابلي تاع الجوزية ثاني حطيته للزوج تاعي، ما نعتوه لكمش، عجبني بزاف، جا بزاف بنين. نقولها تعطيني la recette وان شاء الله كاش نهار نديرها. شوفوا دايما نقول لكم حاجة ومن بعد ما نديرهاش، علاه؟ لانه ننسى شي عجب يا البنات، وين باش نتفكر واش قلت لكم. l'essentiel سمحوا لي وفرات. هنا يا حبيباتي قلت لازم عليا اني نفحفح الدار ونسيقها كامل، parce que خلاص الدار شغل تبقى فيها الطاقة هذيك تاع المرض. على هذيك قلت نبدا بها. كيما شفتوا الصالو تاعي كيفاش راهو داير، راهو في حاله الالعاب تاع تالين، الطابله هذيك ما خلات لي فيها والو ب les taches. المهم قلت نبدا نهز تاع الحوايج اللي راهم محطوطين، الالعاب تاعها، ومن بعد نبدا نحي ولا نبدا ن aspirer في الدنيا تاعي كامل. في ال fauteuil هنايا كانت تطلع لي وتاكل لي هنايا. شوفوا كيما كنت مريضه نحاذر، يعني نحطها في بلاصتها ونخليها تاكل، ومن بعد نهز هذاك الفتات وكلش. mais كي كنت مريضه صراحة عييت نتحرك، واش نقول لكم والله غير سيبت الدار تاعي صح. واش ندير؟ نغسل الماعن ونكنس الذراع، هذا واش كنت ندير، والحمد لله هذه هي فترة وتفوت. كيما شفتوا هنايا راني ن aspirer في الحالة تاعي كامل، بديت بال fauteuil ومن بعد نزيد الزرابه والارض ثاني. ومن بعد نزرزق الحالة كامل. شوفوا انا نموت نزرزق الحالة. كيما شفتوا النهار هذا كان يعني سخون، رحمة ربي، ساعات بارد ساعة سخون، mais اليوم كيما راكم تشوفوا راهو الجو مليح، يعني راهو سخون. ومن الجو هذا ولا غير هو اللي مرضنا، ساعة بارد ساعة سخون، كل خطرة وكيفاش. المهم هنايا اسبيريت الحالة تاعي كامل. شوفوا البنات والله l'aspirateur تنحي لكم هم كبير. انا عندي الحساسية، شوفوا هذاك الغبرة الرقيقة راهو يشمها غير مول الحساسية. اللي عنده حساسية هو اللي يشمها. تنحي عليكم صح، يعني تنحي غبينه كبيرة، و surtout في الزرابه. قلت لكم ولا غير نتمناها لكل وحده، واللي ما عندهاش شوفي ديري دورو عند دورو، ولا غير وانتي يا لميتي وشريتي، ما همش غاليين بزاف، وانتي درتيها وتهنيتي من الغبرة. surtout اللي تكون مريضه ولا عندها ولادها ثاني مرض، راح تنقص عليكم هم كبير. وانا هي البلاصة اللي راني ساكنة فيها راهم يخدموا قدامي، يعني بزاف بنيان، يعني تدخل لي الغبرة شي عجب. هنايا كما كنتم تشوفوا حليت باش تتهوالي وهزيت كلش هكا باش نسيق. هنايا déjà ça y est سيقت، راح نفوت النشافه برك نشيح الحالة. واكيد نستعمل هذا امير، ريحته واش نقول لكم يا البنات تهبل. هذا ولا هذاك ثاني الابيض كامل ريحتهم بزاف بزاف هايلة. mais كاين هذاك اللي نعته لكم مرة ثاني، نسيت تاواه ولا غير نسيته. المهم يكون هكا احمر ولا rose هكا foncé ولا هذاك، ما كلهتش هي البنات ريحته واش نقول لكم حاجة كنت تعيف. mais هذو كامل ريحتهم بزاف بزاف هايلة. كيما شفتوا شيحت الصالون تاعي مليح، ومن بعد جيت ثاني هنايا الكوزينة الشنابر ثاني، درت معكم مقتطفات برك يا البنات هكا كش وحده تتحفز ولا وتنوض تسيق دنيتها اذا ماهيش مسيقه. شوفوا انا ساعات نتفرج des vidéos ولا غير يحفزوني هذو تاع التسياق تاع ال ménage كامل هكا. المهم اي حاجة تحفزني انا، الماء ولا جافيل يحفزوني ونوض لدنيتي حتى انايا. واكيد ما كانش قد النقايه البنات. شوفوا انا كنت مريضه، بصح كي نقيت الحالة وكلش والله حسيت بواحد الراحة ما شاء الله. يعني اكيد كي تكون دارك نظيفة وتكون ولادك نظاف وانتي نظيفة، اكيد راح تحسي بطاقة ايجابية هايلة. واكيد ما لازمش نرقدوا للمرض بزاف يا البنات، لانه اذا رقدتي للمرض خلاص راح تحسي روحك، قلت لكم راح تحسي روحك خلاص زاد عليك المرض. على هذاك لازم الوحدة تنوض، تنوض تشوف اذا ما كانش حاجة نقية تنقيها. والحاجة انايا كي نكون مريضه يا البنات، الحاجة اللي تنحي عليا شوية هي كي ندوش. انا نروح ندوش اقسم بالله غير تنحى لي واحد 50% من المرض، يعني سبحان الله. على هذيك موش لازم الواحد يقعد راقد ويزيد يتلم عليه المرض كيما نقولوا. وهنا يا حبيباتي كما راكم تشوفوا ça y est كملت. شوفوا دنيتي راهي ما شاء الله، بقى لي غير الدوش حاشاكم وتوالات. هذا مكان هذو déjà راهم دائما نسيقهم، دائما نغسلهم، قلت لكم دائما نغسلهم مليح. وهذه هي. شوفوا البنات هنايا كي تغسلوا هذو العيون تاعكم اللي يكونوا تاع كيما هكا الومنيوم ولا ما باليش واش اسمهم، المهم لازم دائما تنشفوهم يا البنات باش ما يتزنجروش. وراكم تعرفوا من الماء بزاف راح يتزنجروا. انا دائما كي نغسلهم ولا كي نخلصوا هكا دوش ولا دائما نمسحهم مليح هكا باش يقعدوا لي جدد وما يفسدوناش وما يتزنجروش. وانا ثاني نمسحهم البنات بهذاك ال produit تاع الكاروات، وهذاك امير تاع الكاروات ثاني يعطيهم واحد la brillance ويقعدوا لنا دائما جدد ويقعدوا لكم هايلين. voilà. المهم ما تخليوهمش بالماء باش ما يتزنجروش. مصباح وانا نعاود في نفس الهضرة معليش. هنايا كيما شفتوا ça y est خلصت، كملت غير هنايا lavabo ونشفهم مليح ونكمل الارض تاعي وخلاص. غسلت même هنايا ال faïence وخرج لي ما شاء الله، راح عليا هذاك المرض كامل واش نقول لكم. واخر حاجة bien sûr نردو كل حاجة لبلاصتها وخلصنا. هنا حاشاكم ثاني تواليت، جيت هنايا نقيتها مليح ورديت ال papier هذا، عاودت واحد اخر، وحطيت هنايا الجل تاعي، ال gel intime اللي نغسل به. المهم رديت كل حاجة لبلاصتها. واخر حاجة البنات، انايا نمسح الغبره، نحي الغبرة تاعي مليح الخشينه كيما نقولوا، من بعد ندير ال produit. déjà راه خلص لي هنايا، لازم نعاود نشري واحد. Tellement نمسح بزاف يا البنات ما يحكمليش خلاص، tellement هكا وانايا نمسح نمسح بلا ما يبان. معليش، voilà حبوباتي خلصنا. هنايا البنات خلصنا، حطيت les tapis وشوفوا الحالة راهي ما شاء الله. ونروحو directement باش نديرو الغدا تاعنا. كيما شفتوا حبوباتي هنايا، بعد ما خلصت جيت ندير الغدا، راح ندير la soupe تاعي. هذه نموتو عليها، دايما نديرها وراكم تعرفوها. يعني la soupe ندير فيها الخضرة اللي عندي كامل، ندير فيها المعدنوس والدبشه، وندير فيها العدس، وندير فيها les épices، ملح، فلفل الكحل، فلفل الاحمر، زنجبيل والكركم، وندير زيت زيتون. هذا مكان، ونخليها تتقلى مليح. ما ننساش البصله والطماطم ثاني، نقطع كلش قطع هكا عادي، ما يهمش الشكل لانه من بعد رايحين نرحيوها ونخليها طيب. بعد ما طيب راح نرابيها ونضيف لها morceau تاع الفرماج، اختياري اكيد، ونرابي كلش وبالصحه والهنا. وهنايا البنات راح ندير معكم وصفه تاع les quiches، راح تجيكم بزاف بنينه يا البنات واقتصاديه، ما فيهاش حوايج بزاف. كيما شفتوا هنايا واش نحتاجو زوج كيسان تاع الفرينة. شوفوا اي كاس حبيتوه تقدروا ديروا به normal. ضفت مغرف صغيرة تاع السكر، مغرف صغيرة تاع الملح ولا على حسب الرغبة تاعكم، ونضيف مغرف صغيرة تاع la levure chimique، ونخلط المواد الجافه مع بعضها. من بعد نضيف نص كاس تاع الزيت، تقدروا ديروا الزبده، نص كاس تاع الزبده، ونخلط نبسس هذيك الفرينة مليح. بعد ما نبسسها مليح راح نضيف لها هنايا بيضة وحده ولا عظمه كيما شفتوا، وراح نبدا نلم بالحليب. حبيباتي انا لميتها بالحليب، نتوما ما عندكمش الحليب تقدروا تلموها غير بالماء normal. وش هو كي تلموها يا البنات ما تقعدوش تعجنوا بزاف باش ما تطلقلكمش هذيك الزيت، لانه اذا عجنتوها بزاف راح تطلق لكم الزيت وما تخرج لكمش مليحة. هنايا بعد ما عجنتها غير شويه، تقدروا ديروا العملية هذه بيديكم normal، ماشي شرط ال pétrin. من بعد نحطها في النيلو هكا ونخليها ترتاح ما بين ندير الحشو نتاعنا. راكم شفتوا العجينة تاعنا اقتصادية وبزاف سهله، و normalement المكونات هذو موجودة في كل بيت. وبالنسبة للحشو اكيد ثاني اختياري على حسب واش عندك وعلى حسب واش تحبي. هنايا حطيت في المقله نتاعي كمية نتاع الزيت، وحطيت عليها بصله تتقلى مليح وتذبال. درت حبه بصله تكون متوسطه، قطعتها هكا قطع صغيره. اذا ما تحبوش البصله تقدروا ترحيوها مليح، يعني ترحيوها تخليوها رقيقه خلاص. انا درتها هكا واصلا بعد ما راحش تبان. من بعد ما ذبلت لي البصله هذيك شوية، ضفت هنايا الصدر تاع الدجاج، يعني غير شوية اللي كان عندي درتو، قطعته هكا حتى هو قطع صغيره. شوفوا البنات تقدروا même ديروه اذا كان عندكم مرحي ولا تقدروا ديروه كيما تقدروا ديروا ال viande hachée normal، ولا حبيتوا ديروا خضرة ولا سلق ثاني يجيكم بزاف بنين. انا نحب تاع السلق. قلت لكم ضفت هنايا ال poulet، كنت حتى هو قطعته قطع صغيرة شغل رحيته هكا بالموس وحطيته هنايا، وضفت les épices اللي هما ملح، فلفل الكحل والفلفل الاحمر. هذا ما كان. نخلط كلش مع بعضه ونخليهم يطيبوا على نار تكون قليله. ومن جهة واحدة اخرى ثاني راني نعس في المرقه نتاعي اللي كنت درتها، يعني la soupe اللي كنت درتها تاع الخضرة ثاني راني نعس فيها. وكلش انا دائما طيب يا البنات على نار تكون قليله، لانه كي طيبي على نار قليله الماكلة تجيك بزاف بنينه. هنايا عفوا، هنايا قلت لكم حبيباتي ضفت زيتون كنت قطعته قطع صغيرة حتى هو زيتون الاخضر. وبعد ما طاب لي هذاك ال poulet كنت ضفت مغرف كبيرة تاع فرماج، اي فرماج عندكم تقدروا تضيفوه، ودرت la crème fraîche. شوفوا انا دائما نستعمل la crème fraîche هذه parce que تعجبني وبنينه. كي تضيفوها تغلي غليه ولا زوج وطفيو عليها، هذا مكان. ونجيو لهنا جبت هذاك ال moule اللي راح ندير فيه، يعني ال moule تاع les quiches. ومن بعد جبت العجينة نتاعي وجبت من هذا النيلو باش نحلها عليه وتساعدكم في الخدمة. وكما شفتوا قلبتها هنايا في ال moule ونقعد نعدلها ولا نسوي يعني العجينة نتاعي مليح في ال moule ونحي هذوك الجوانب زايدين. وهذه هي. ومن بعد نجيب الحشو تاعي ونديرو في الوسط هنايا كما شفتوا. Voilà شوفوا البنات اقتصادي ويجيكم بزاف بنين، والله يجيكم واحد البنه هايلة. وشي هو يا البنات الكيش راهو يتكل سخون، ماشي تروحي تحطي به الصباح وتحطيه العشية ومن بعد يجي ما يتكلش، هو يتحط سخون هكا باش تشوفي البنه نتاعو كيفاش راهي مدايره. هنايا حطوا فوق واسمو يا ربي fromage râpé وحطوه يطيب. Voilà وال quiche تاعنا كيما راكم تشوفوها هو كي البنات نتوما خليوه يبرد شوية ومن بعد ديموليوه. انايا حطيته هكاك هو سخون، شوفوا راهو تشقق لي شوية mais معليش جا بزاف بنين. و la soupe تاعي كيما راكم تشوفوا جات بزاف بزاف هايلة. وهذه هي la vidéo تاعنا حبوبات، نتمنى تكون عجبتكم، وما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير والى الملتقى بحول الله، والسلام عليكم.